الله يبارك فيك ابو حميد، ان شاء الله عقبالك. الله كريم. بتخطب بدون ما تقول لنا ولا عزومة. يا زلمة والله صار طلع الشغلة، صارت فجاة هيك مرة واحدة. فجاة مش فجاة، شو عندي يروح علينا الحلوان؟ حبيبي لا والله ما بروح. انت والشباب حلوانكم علي باذن الله تعالى. انا بزبطش الليلة، انتوا والشباب معزومين عندي، حلوانكم علي يا عمي. والله كفو كفو. من الكنافه للجلاج للعوامه. شو وقت ايش عرسك اذا الله راد؟ احنا بدناش نطول الخطبة يعني، على الاغلب الشهر الجاي في نصه ان شاء الله بتم على خير ان شاء الله. بس برضه طلع يا زلمة، لازم احذر شو انت. ايش حبيبي؟ لازم تروح على نادي حديد. حلو. ليش نادي حديد؟ انت شو بدك في هالشغلة؟ انت بكره بدك تمشي معها بدك تفتخر فيك، تقول هذا جوزي، تدخل هيك لما تدخل لها على الدار تكون انسى شو. ليش يعني ماله جسمي يعني؟ انا مالي يا زلمة. انت طلع ضعفان، لازم تروح على نادي حديد هيك تلعب لك هيك شهر زمان قبل العرس، واذا بتاخذ بروتين بكون احسن. بروتين؟ فكر في الموضوع هيك لما انت تدخل على الدار تفتخر فيك شو داخل عليها وحش ما شاء الله. يعني انا هيك مش مالي عينها مثلا؟ مش راح اكون مالي عينها مثلا؟ هو اذا بتلعب حديد بتكون مالي عينها احسن. مزبوط والله، معك والله. هيك انت تخش على الدار وحش ما شاء الله داخل عليها. مزبوط. شو هذا؟ يعني دخلة النحيف على الدار مش زي دخلة المليان على الدار. انت قلت لازم تسجل في نادي حديد قبل العرس. طب وفكرك بلحق في هالشهر هذا اني انفخ جسمي والعب حديد وهيك يعني يصير عندي جسم؟ يعني بتلحق يا زلمة، شو مال؟ ليش يعني بتزبط الشغلة يعني؟ روح على السريع من اليوم. ها سجل. بتعرف معك حق، كلامك دخل مخي. سجل من اليوم. يعني البنات بيحبوا الشاب المليان، العضلات داخل لها على الدار المفتول، مش زي حالاتي. امن بالله بتصور اشعه بحطني بدون شو اسمه. شو هاي؟ العظام مبينة، حالتي حاله. شو هاي كال؟ اقنعتني. اسمع بدي اروح مشوار. تعال تعال بشوفك بعدين. طيب بس تعال، بشوفك المسا. بدنا الحلوان، ها مش راح علينا. تعال تعال. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا. الله يعطيك العافية. يا هلا بيك. قالوا لي انك انت صاحب النادي هون. اهلا وسهلا. ما شاء الله. اهلا وسهلا. شوف يا عمي من الاخر. تفضل. انا بدي اقول لك قصتي. انا بصراحة زلمة خاطب، ماشي، والشهر الجاي عرسي. سبع بركات. الله يبارك فيك. قديش ضل العرس؟ يعني شهر. نعم. وزي ما انت شايف حالتي بتصعب على الكافر، يعني بلا زي جاي من مجاعة. يعني جسمي نحيف وحالتي حالي، عرفت علي كيف؟ وانا يعني عندك مواكين كثير، انا ما فيش معي وقت يا حبيبي كل يوم على ماكينة ولا كل اسبوع تحطني على ماكينة، بدي نعم. ماكينة تحطني عليها يعني من هون لشهر اكون مالي عينها. بدي ادخل على الدار وحش من الاخر، يعني بدي تشوف وحش قدامها، عرفت علي كيف؟ بدك ماكينة قلت لي بشهر تسويك وحش. يعني من هون لجي فيش الا شهر معي، يعني بدي ماكينة عشان اختصر وقت انا يعني. ملي هدومك قدام مرتك. بدي املي عينها. أيوة. بدي ادخل على الدار تشوف وحش داخل على الدار. بدي ادلك على الماكينة المضبوطه بالضبط. هذا اللي بدي اياه. حط ايدك بايدي. يلا امشي معي، تعال. يلا امشي بقى انت، بس تعال انت. مش بدك افش لك قلبك؟ مش بدك تبقى ملي هدومك؟ ايوه. مش بدك تملي عين مرتك؟ مظبوط. مش بدك يبقى لك كلمة في الدار؟ ايوه. مش بدك تبقى صاحب شخصية في الدار؟ 100%. مش بدك، بدناش تبقى زي ابو بدر. هذه الماكينة هي اللي بتعملك زلمة في الدار. هذه هي الماكينة اللي بتعملك شخصية في الدار، بتعملك اسد، بتعملك صاحب قوة في الدار. هذه مش ماكينة حديد. شفت شو هي الماكينة اللي لازم تجي عندها؟ يلا سلام عليكم.